سرح سرح، لا لازم حجره. عمي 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 الزم روحك. لا لا ماكو شيء. راح طب التلفزيون يا ماكو شيء. راح يبدون. هاي الاجسام، هاي الرشاقه. احنا عندنا نسوان وذن نسوان. إيه. ودانه. اي والله مو دانه. تدري هاي ليش الاجسام؟ إيه؟ هاي كلها اللياقة، اللياقة. طبعا اللياقة، ذن يشربن حليب وعسل. طبعا طبعا ويسوون تمارين. خلينا نسمع. مو مثل نسوان طيب قاضيتها بالمطبخ. راح تبقى تحكي، خلينا نسمع. بس انت ايش تفتهم؟ هو انجليزي، ايش تسمع؟ ما ادري ايش تسمع؟ افتهم افتهم. وهو جيبس. راح يروح مني يوم قام يرهول سلك شلون اجيب سجل؟ عوفني. الله يخليك عمي عمي على كيف على كيفك. شلون والله؟ لا هيك ماكو شيء، لياقه ماكو، لياقه ماكو. شاكو حبايب ما سكر ما سكر ما سكر بسرعة. ريقي نفش نشف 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 نشف. ماي ماي ماي. اشتغلت مضمد راح يروح على يدك. لا زين زين زين. باوع. ماكو. شوف شلون فتحت. ايش فتحت؟ 180.